مفاجاة ليكم هذه، والله ما ليا شي، انا ماشي تشريف ليا، هذا تشريف ليكم، حيت نتوما شحال نتوما كتفرجوا، بنادم كيقول لكم كيخسر الهضره، كيقول لكم شوفوا اليوم شكون دوا معايا. دابا كان كيلعب مع ميسي في الكامب نو وكيعرفني، شايف وجهي وصيفط لي message، فهمتي؟ انا ما حنت صيفط لي الواتساب ديالو، لا صيفط لي، ما نوريكمش هادشي، ما فيش الضحك. بلاتي، فين هو جيرارد بيكي؟ ها هو جيرارد بيكي، واو هو جيرارد بيكي، واو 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 واو، ها هو جيرارد بيكي، ها هو جيرارد بيكي، لتحت هو الثاني، ها هو. واش كان فيديو جديد، نهار جديد وكلشي جديد. قبل ما نبدا الفيديو دير معكم ديك like، اللي جا جديد يتابونا في la chaîne ويضغط ديك الجرس باش يوصل كلشي جديد، ودوزو ديال الانستغرام راه كنكون ديما تما. في الفيديو غنتكلموا على كينكس ليغ. شنو هو الكينكس ليغ عاوتاني؟ كينكس ليغ هو انه كرة داخل القاعة او فوتسال، ولكن مختلفة على الفوتسال اللي كنعرفو حنايا او الكرة القدم العادية اللي كنعرفو حنايا، حيتاش كينكس ليغ مختلفة على الكرة اللي كنعرفو حنايا. كينكس ليغ فيها يمكن لك تكد فيها فرقة خاصة بك انت وتجمع فيها اللعابة، وما يهمش يكونوا اللعابة، يكون خاص يكون فيها لعابة streamers فقط. وبالنسبة للحكام ما كاينش سميتو، ما كاينش ورقة حمراء ورقة صفراء، لا، كاينة واحد الكارتة هي زرقاء، إلا طرا شي faute الحكم كيجبد ديك الكارتة الزرقاء. وشنو كتعني ديك الكارتة الزرقاء؟ هي يخرج داك اللعاب 2 دقائق ولا 3 ويرجع عاوتاني يدخل ال terrain. وعاوتاني بالنسبة للرؤساء، الرؤساء ديال ديك الفرقة كيختاروا الكارتة، سواء غادي نفعو، سواء غادي نفعو شوية، سواء ما غادي نفعوش كاع، وكيفاش غادي يهز ديك الكارتة. الجمهور كيبقى يلوحو الدومينو كبيرة من 1 ل6 عاد يمكن ليه يهز ديك الكارتة. مثلا جمهور لح الدومينو جات فيه مثلا 3، هز الكارتة وجات فيه البيلانتي. البيلانتي مختلف على البيلانتي العادية. البيلانتي العادية كتكون واقف وكتيري صافي، اما في كينكس ليغ يمكن لك تجري مثلا في مربع العمليات، خديتي بيلانتي في مربع العمليات يمكن لك تجري في داك مربع العمليات انت والكور وتيري. يعني دابا عقلكم دابا حبس، ما فهمش دابا البلانات هذا. وبالنسبة للكينكس ليغ ما كتنقلش في التلفازة، لا، كتنقل في تويتش و في يوتيوب. وهاد الايام هادي جيرارد بيكي مشى كرا واحد الفرقة في كينكس ليغ وصيفط message لإلياس المالكي قال لي اجي تلعب معايا في هاد الفرقة هادي. مفاجأة ليكم هادي، والله ما ليا شي، انا ماشي تشريف ليا، هذا تشريف ليكم، حيت نتوما شحال نتوما كتفرجوا، بنادم كيقول لكم كيخسر الهضره، كيقول لكم شوفوا اليوم شكون دوا معايا. دابا كان كيلعب مع ميسي في الكامب نو وكيعرفني، شايف وجهي وصيفط لي message، فهمتي؟ انا ما حنت صيفط لي الواتساب ديالو، لا صيفط لي، ما نوريكمش هادشي، ما فيش الضحك. بلاتي، فين هو جيرارد بيكي؟ ها هو جيرارد بيكي، واو ها هو جيرارد بيكي، واو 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 واو، ها هو جيرارد بيكي، ها هو جيرارد بيكي، لتحت هو الثاني، ها هو. ترى هبيل عليكم امك، يلاه خارج من الحبس. شو هتا شو شو هاي شو قرا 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 قرا. الياس جيرارد بيكي خويا قال لي الياس، كيعرف سميتي، سميت الياس العالمية ولا تسميه واعرة. جيرارد بيكي يكون عمره ما قال الياس. مهم قال لي الياس hope you are well. Man World Love. المهم انا جيرارد بيكي يقول لي قول جيرارد بيكي respect beaucoup جيرارد بيكي، ما فهمتوش. قبل ما تجي خاصك تجمع الدراري، سواء يكون streamer او لا لعاب. وامتى غادي تبدا الكينغ سليغ؟ امتى غادي يبداو الميتشان ديال كينغ سليغ؟ غادي يبدا الميتشان ديال كينغ سليغ في العام الجاي، وفيها الكيسان وفيها التنافس، فيها المنافسة، بحال مثلا في كأس العالم، بحال مثلا دابا كأس العالم، كأس الأندية، كأس هذا، كأس هذا، فهمتيني. ودابا وصلنا دابا لهاد الفيديو، ديروا معكم ديك like، اللي جا جديد يتابونا في la chaîne ويضغط داك الجرس باش يوصل كلشي جديد، ودوزي ندير انستغرام راه كنكون ديما تما. فيديو جاي نتلاقاو.